السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد وفاة الملك العادل وده يبقى أخو الناصر صلاح الدين الأيوبي، ساب 3 ولاد، هما في الحقيقة 5، بس اللي كان ليهم في السلطة والحكم 3، ودول كانوا المعظم عيسى وده بيحكم دمشق، والكامل محمد وده بيحكم مصر، والأشرف موسى وده بيحكم حران، ودي مقاطعة في جنوب تركيا حاليا. أبوهم قبل ما يموت وصاهم إنهم يوحدوا الدولة الأيوبية وما يخلوش أي حد يفرقهم عن بعض، بس للأسف ال3 ما عملوش بوصية أبوهم ودبت بينهم الخلافات، والملك الكامل محمد فضل ورا اخواته المعظم عيسى والاشرف موسى وقدر يخلعهم الاتنين من الحكم وبقى هو الحاكم لكل السلطنة الأيوبية. طب ده حصل ازاي؟ هقولك بس ثواني للانترو. الملك الكامل كانوا بيلقبوه باسم ابو المعالي، وهو خامس سلاطين الدولة الأيوبية، وحكم مصر كولاية لمدة حوالي 20 سنة، من سنة 1200 لسنة 1218 تحت حكم ابوه الملك العادل، وحكم الدولة الأيوبية كلها 20 سنة بعد موت ابوه من 1218 ل 1238. ابوه لما ولى على مصر سنة 1200 كان سياسي بارع وقرر انه يوسع ملكه، وفعلا استولى على حران اللي المفروض بيحكمها اخوه الاشرف موسى، والرها وسروج والرقه وآمد، وبعد كده امتلك الشام اللي بيحكمها المعظم عيسى اخوه التاني. والحمله الصليبيه ال5 لما جت على مصر حبت تدخل من دمياط، وكانت بقياده حناده براين، وكان جيشهم يخوض 400,000 من المشاه و70,000 فارس. الكلام ده كان في 1 يونيو 1218. السلطان الكامل لما عرف بوجود الحملة الصليبية دي جري على طول على دمياط علشان يخليها ما تخشش القاهرة، وعسكر جنوب دمياط عشان يكون على اتصال بيها. وقتها دمياط كانت مدينة محصنة جدا، أسوارها عالية وفيها أقلاع وأبراج كتير جدا تقدر تشوف اللي جاي من بعيد في البحر. وفي مدخل دمياط كان في برج مشحون بالأسلحة والفرسان علشان يمنعوا أي سفن للأعداء إنها تعدي من المكان ده. في الوقت ده كان لسه الملك العادل عايش، فلما سمع بالأخبار الحزينة دي مرض الموت ومات، ووصى اولاده انهم لازم يتحدوا علشان يخرجوا الصليبيين المحتلين من مصر. ويعني انت يا ايوب اللي مش محتل. بس للاسف الصليبيين قدروا يدخلوا دمياط، ومحاولات الكامل محمد في الدفاع عن المدينه ومنع اسقاطها في ايد الصليبيين فشلت، واخواته في الشام اتجمعوا علشان يلحقوا اخوهم في مصر. وكان فيه نقطه كان ممكن يستغلوها، وهي ان الصليبيين ما استثمروش نجاحهم في احتلال دمياط بانهم يكملوا في قلب البلد، لان الصليبيين اتخانقوا مع بعض وكل واحد بقى له رأي، وفي ناس منهم انسحبت وراحت على عكا وفضلوا قاعدين هناك 1.5 سنة. الملك الكامل محمد في الفترة دي عمل كل حاجة ممكن توقف الصليبيين انهم ما يدخلوش البلد، يعني عمل خطوط دفاع عند طلخ، وجمع جيوشه وجيوش اخواته المعظم عيسى والاشرف موسى عشان يستعدوا للقاء الحاسم ده. وفي نفس الوقت كان بيعرض على الصليبيين ان يديهم القدس وعسقلان وطبرية واللاذقية وكل حاجة فتحها صلاح الدين من مدن الساحل، بس يسيبوا له مصر. فيك ايه يا مصر؟ المشكله بقى ان الصليبيين رفضوا العرض ده. امال انتوا كنتوا عايزينه يدوكوا ايه؟ تاخدوا مراته كمان؟ عرض الملك الكامل محمد على الصليبيين كان قبل ما دمياط تقع في ايده، وبرضه بعد ما وقعت في ايدهم برضه رفضوا العرض ده، وبعد ما دمياط وقعت في ايدهم اتمادوا في غرورهم وطلبوا 300,000 دينار ذهب تعويض عن تخريب سور القديس في القدس. الملك الكامل محمد وجيوشه وجيوش اخواته ما يقدروش يمنعوا الصليبيين انهم يدخلوا دمياط، فمن حقهم بقى يتدلعوا. الصليبيين بقى بدأوا يتحركوا ناحية الجنوب لحد ما وصلوا مدينة فارسكور، والكلام ده كان في شهر يوليو سنة 1221. ولكن برضه القدر اتدخل. الوقت ده كان وقت فيضان النيل السنوي، خدوا بالكم ما كانش فيه لسه سد عالي ولا قناطر ولا حاجة، كانوا بيسموا فيضان النيل ده الدميرة. جدتي بتقول
انهم كانوا لما بيجوا يشغلوا الفرن اللي بالحطب ده كانوا بيلاقوه مليان ميه من تحت، فما يعرفوش يشغلوه لان الحطب بيتبل وبيطفي، وكانوا بيحصدوا الذره في طشت او قروانه عايمه على وش الميه. الله يرحمها هي وامي، لو كانوا هيعرفوا ان احنا هنعطش كانوا حوشوا الميه دي للزمن. المهم ده كان وقت الفيضان السنوي للنيل اللي بيبقى كتير جدا في اغسطس، فقوات الجيش المصري عدت عشان تحاصر الصليبيين قرب المنزلة، ويشاء ربنا ان فيضان النيل يجي اكتر من كل سنة، والجسور اتفتحت وغرقت الطرق كلها قدام الصليبيين. والمصريين بقى علشان عارفين ان ده الميعاد فكانوا مستعدين بالسفن بتاعتهم، واتحركت بقى السفن المصرية عشان تقطع خطوط الامداد وتفصل الحملة الصليبية عن قاعدتها في دمياط، وكمان تاخد السفن بتاعتهم وتقتل البحارة بتوعهم. الكارثة اللي حصلت دي اللي هي فيضان النيل ما كانتش في دماغ الصليبيين خالص، واضطروا يستسلموا من غير اي قضاء او شرط، وضاعت احلام البابا في الوحل بتاع الدلتا. ورجعت الحملة وخرجت من دمياط في 8 سبتمبر 1221. النصر اللي حققوه الملوك الثلاثة الكامل محمد والاشرف موسى والمعظم عيسى كان سبب كافي انهم يفضلوا متكاتفين، بس للاسف ما فضلوش متكاتفين ولا حاجه، وكل واحد فيهم راح في طريق، وبقى كل واحد عاوز يكبر مملكته حتى لو على حساب اخواته. وعدت كذا سنه وحصل صراع بين السلطان الكامل محمد واخوه المعظم عيسى صاحب دمشق، وللاسف بقى نسيوا انهم اخوات، وكل واحد فيهم استعان بجيوش خارجية عشان تحميه من اخوه. فالمعظم عيسى استعان بالسلطان جلال الدين الخوارزمي سلطان الدولة الخوارزمية، والسلطان الكامل محمد استعان بالامبراطور فريدريك الثاني صاحب صقلية وامبراطور الدولة الرومانية المقدسة في غرب اوروبا. الكامل محمد بعت الامير فخر الدين يوسف للامبراطور فريدريك الثاني وعرض عليه انه يساعده في حرب ضد اخوه المعظم عيسى في مقابل انه يسلموا بيت المقدس وكل الفتوحات بتاعت صلاح الدين في الساحل الشامي. صلاح الدين لو صحي كان مسمرك في الحيطه من ودانك لحد ما تتعلم الرجوله من جديد. كامل ايه ده، انت انقص من نقص نفسه. المهم الامبراطور فريدريك فرح قوي واستجاب للرساله بتاعت الكامل محمد. طبعا عرض سخي مين هيرفضه، بس التحالف مع السلطان الكامل ضد اخواته ما كانش السبب الوحيد اللي خلى فريدريك يجي ويقطع البحار. امال جه ليه؟ اقول لك يا سيدي، خلف الكواليس بقى في ايطاليا وصقليه هم اجبروا الامبراطور فريدريك الالماني على انه يروح على راس الحمله الصليبيه لتحسين صورته وموقفه، لان الامراء لما رجعوا وقالوا سبب هزيمتهم في الحملة الصليبية الخامسة علشان قال ايه الامبراطور فريدريك الثاني ما جاش معاهم وفضل في صقلية يا محني. وعلشان كده انعقد مجمع فيرنتينو في مارس 1223 وحضروا البابا هورينيوس الثالث وبعض رؤساء الحملة الصليبية الخمس، وحضر معاهم فريدريك اللي اتعهد ان يتجوز من بنت حنا برين ملك بيت المقدس، وكمان هيبقى على راس الحملة الصليبية السادسة بعد سنتين يعني سنة 1225. وبعد السنتين ما خلصوا فريدريك اترجى البابا انه يستنى عليه سنتين كمان، وبعت وكيل عنه عشان يتمم جوازه من بنت حنا برين ويجيبها له في صقلية، واعلن نفسه ملك لبيت المقدس لان بنت حنا برين هي الوريثة الشرعية للمملكة، وهو بالجوازة دي بقى ملك لبيت المقدس. البابا ما اعترفش باللقب ده خالص، والحملة اتأخرت سنتين كمان لحد سبتمبر 1227 وتسببت في اعلان حرمانه من زوجته كمان، وده الاعلان اللي تسبب في تعجيل اطلاق الحملة السادسة للشرق. فريدريك كان بيقدم رجله يأخر رجل، بس فجأة جات له رسالة الكامل محمد عشان ينضم معاه ضد اخواته، وده في تحالف جديد مقابل تسليم القدس والمدن التانية، وده شجعه على استغلال الخناق بين الاخوات الايوبيين علشان يجي الشام ويستلم القدس ويحسن موقفه قدام سلطة الكنيسة. وفي وسط كل الحوارات دي مات المعظم عيسى اللي هو صاحب دمشق، والبابا هورينيوس الثالث مات سنة 1227 وجه بعده على كرسي البابوية البابا جريجوري التاسع، وكان عجوز قوي بس كان قرد، كان شديد، وحجج فريدريك علشان ما يقومش بالحملة ما نفعتش معاه، وده اللي خلى فريدريك يقوم بحملة
حملته. وطلع الامبراطور فريدريك من صقلية سنة 1228 ناحية الشام، وهو بيتمنى ان يتوج نفسه في بيت المقدس. اللي يحيرك بقى ان الحملة الصليبية السادسة اللي عملها الامبراطور فريدريك كانت غريبة جدا، كانت متكونة من 600 فارس بس، كأنه طالع رحلة او رايح يعمل معاهدة، مش رايح يحارب خالص. في المقابل بقى في الناحية التانية بدأ السلطان الأيوبي الكامل محمد يروح لبلاد الشام علشان ياخدها من ابن أخوه الناصر داوود. والملفت بقى إن الدعاية اللي سبقت الكامل قبل ما يوصل بلاد ابن أخوه كانت بتذيع إن الملك الكامل محمد ما جاش إلا بغرض الاستيلاء عليها وحمايتها من الصليبيين، وبعد ما خطر الصليبيين هيسيبها تاني لابن اخوه، لان الصليبيين استغلوا حالة الضعف بعد وفاة الملك المعظم عيسى صاحب دمشق وعاوزين يحتلوها. كمل محمد بعت رسالة لاخوه الاشرف موسى قال له فيها انا ما جيتش هنا الا بسبب الفرنجة، لان ما فيش حد في البلاد يمنعهم من اللي عاوزين، لانهم اخدوا صيدا واحتلوها واخدوا مناطق من قيصرية ومحدش منعهم، وانت عارف ان عمنا السلطان صلاح الدين فتح بيت المقدس، فبقى لنا بكده سمعة طيبة، فلو اخدوه الفرنجة هتسوء سيرتنا وتتناقض مع السيرة الطيبة اللي سابها لنا عمنا صلاح الدين، وهنبص للناس بأنه وش وهنقول ايه قدام ربنا يا محني. والاشرف موسى صدق اخوه او عمل مصدقه، واتفقوا مع بعض انهم هياخدوا ورث اخوهم اللي مات المعظم عيسى، ومش هيخلوا دمشق في ايد ابنه الناصر داوود، وقرروا هيدوه حران والرها والرقة، ودي من بلاد الملك الاشرف موسى. الناصر داوود بقى لما عرف ان عمامه اتفقوا عليه جري على دمشق علشان يحصنها ضد عمامه وضد الغزو الصليبي. ولما وصل فريدريك لعكا لقى الامور بقى كويس، لان الملك المعظم عيسى مات واخواته ورثوه، وهنا فريدريك قرر يشغل شغل الحريم، وبعت للملك الكامل محمد رسالة وطلب منه ان يسلمه بيت المقدس. وكان المنطقي ان الملك هيرفض طلبه ده بعد ما السبب اللي هو كان جايبه عشانه خلص وانتهى. الرفض ده خلى فريدريك يصمم ان هو ياخد بيت المقدس، فبدأ يطمحن اكتر، وبعت للسلطان الكامل رسالة بيقول له فيها انا مملوكك وعتيقك، وقد علم البابا والملوك باهتمامي، فان رجعت خائبا انكسرت حربتي بينهم، هتحرج قدامهم يعني، فان رأى السلطان ان ينعم علي بقبضة البلد والزيارة فسيكون صدقة منه. محن الحريم ده جاب مع الكامل محمد قوي، ونجحت خطة فريدريك مع السلطان الكامل، وعمل هو وفريدريك معاهدة اسمها معاهدة يافا. الكلام ده ب 18 فبراير 1229، وكان من ضمن نصوصها ان يكون في هدنة بين فريدريك والملك الكامل لمدة 10 سنين، بس بشرط ان الصليبيين ياخدوا بيت المقدس وبيت لحم والناصرة وصيدا، الا القدس تفضل بقى زي ما هي وما يجددوش السور بتاعها، ويفضل الحرم زي ما هو بالمسجد الاقصى بقبة الصخرة اللي اتبنت بايد المسلمين وتقام فيه الشعائر الاسلاميه، والفرنجه ما يدخلوش المسجد الا للزياره. المعاهده دي خلت المسلمين غضبوا جدا، وانتشرت المياتم في كل الدولة الإسلامية على ضياع القدس. ساعتها الملك الكامل عرف ان هو اتورط مع فريدريك وحب يهدي المسلمين، فقال لهم انا ما اديتش الفرنجة غير الكنائس والبيوت الخربانة، بس المسجد الأقصى زي ما هو. والإمبراطور فريدريك ساعتها دخل بيت المقدس. الكلام ده كان 17 مارس 1229، وتاني يوم دخل كنيسة القيامة وتوج نفسه ملك على بيت المقدس. وبس كده، والسلام عليكم.